مشروع الوجبات الساخنة وتقديم وجبة الغذاء لأهلنا النازحين هنا في قطاع غزة وجنوب القطاع تحديدا. وفي هذا المقام لا يسعنا إلا أن نشكر القائد الفز مولانا فضل الرحمن رئيس جمعية علماء الإسلام باكستان على جهوده الكبيرة وعلى دعم أهلنا في فلسطين تحديدا في قطاع غزة الذين يتعرضون هنا لحرب الإبادة الجماعية في كل يوم في هذه الحرب الشعواء التي يتعرض إليها أهلنا في قطاع غزة. نشكر القائد الفز مولانا فضل الرحمن على هذا الجهد المبارك، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يكون ذلك في ميزان حسناته، ونتمنى منهم المزيد لأبناء شعبنا الصامدين المرابطين هنا في فلسطين. بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. فقير لا مكان له، عفيف ليس يخجله، سوى مد اليدين إلى سؤال بات يسأل. وطفل يشتكي ألما، تراه من الهنا حرما، يتيم جوفه. نشكر القائد الفز مولانا القائد فضل الرحمن رئيس جمعية علماء الإسلام في باكستان. أشكر إخواننا بباكستان بارك الله فيكم. ساعات تجبر الكسرى وترجو دارها الأخرى، تصوغ من العطاء جملا لتروي فرحة